سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. جيتكم بفيديو جديده على الكوسميتيك. الحاجه اللي نحبوها كامل حنا البنات ونحبو كي نروحو نشري الكوسميتيك. الوغ قبل ما نبدا نوري لكم الكوسميتيك، حبيت نقول لكم بلي لازم الكوسميتيك ما تشروهش قبل بزاف وقت قبل عرسك، باسكو تبيري مع الكوسميتيك. وماذا بكم كي تروحوا تشرو تشوفوا لي دات اللي حيت بيريما فيهم هذيك الحاجه، باش تيفيتيو تشروحوا في عفايس كابابل قبل ما تلحقوا للعرس تاعكم، قبل ما يلحق الوقت تاع العرس تاعكم يكونوا تبيريماو. وهذه الحاجه اللي شفتها البارح، وحده قالت لي شريت الكوسميتيك كامل تاعي، قالت لي لا بلوبار تاعو تبيريمالي قبل العرس، قالت لي حتى حصلت كيفاش ندير. المهم انا هديه اللي حبيت نقولها لكم. وتاني ما تخلوش حتى لا ديرنيير مينوت، يعني حتى وين يبقى شهر لعرسكم ولا، باسكو الكوسميتيك يستقام غالي. المهم نبداو بالكوسميتيك تاعنا، علما انه هذه لا فيديو ما حش يكون فيها كاع الكوسميتيك باسكو تجي بزاف طويله، دونك نقسموا على زوج ولا 3 خطرات الكوسميتيك. الوغ الحاجه الاولى اللي شريتها سي الشامبوان لابري شامبوان تاع بروتيليس. بروتيليس معروفه بزاف بلي سي اون بون مارك. هاد لا مارك هاديه مليحه للشعر. وتاني النصيحه اللي حبيت نقولها لكم، شرو لي شامبوان سون سولفات. لي شامبوان سون سولفات هما الملاح للشعر. علاش؟ باسكو لا بلوبار تاع لي شامبوان اللي كاين في السوق دوكا تلقاو فيهم السولفات، والسولفات هي ماده اللي تكسر وتنحي الزيت من الشعر، ومن بعدك شعرك يولي يطيح. فوالا البنات اللي يطيح لهم شعرهم ما تقولوش بالك مرض ولا بالك الشامبوان اللي تستخدموه نتوما هو اللي يطيح الشعر. السولفات هي ماده اللي دير هذيك الرغوه في فوالا كي تكوني تغسلي دير لك هذيك الرغوه. وحنا نقولوا كي تشوفي الرغوه بون نقا، مي نو الرغوه هذيك ماشي مليحه في الشعر. شري شامبوان اللي ما فيهش السولفات. المهم هدايا سون سولفات تو تيب دو شوفو، على حسب انتي شعرك كيفاش، كاين كل شعر كل وحده شعرها كيفاش. وهاوليك لابري شامبوان تاعو. الشامبوان يدير 50,000، ولابري شامبوان تاعو هنا ما كاش لو بريم مي يدير 40,000. فوالا. تاني شريت فيولا سي اون مارك اللي ما حاش نهضر عليها، معروفه. فيولا تاني هدايا سون سولفات. كاين اللي بالسولفات وكاين اللي سون سولفات، شرو لي سون سولفات. وانايا بون نشري هدايا كل وحده. ما تشوفوش على حسب لي كولور، باش نفهمكم حاجه. شفت بزاف بنات كي يدو الكوسميتيك تاعهم لجهازهم يشرو تقول لك نوع لي كولور، ندي جون ندي غاز ندي فير ندي بلو. نو شوفي لو تيب دو شفو تاعك اللي يخرج عليك. الى لا غام كاع تديها جون دي جون كلش. كيما انايا جي دي شفو فراجيل، فوالا اللي دي فوا يطيح لي شعري، دونك انا يخرج عليا هذا الجون فيولا بالماسك تاعو. فوالا الشامبوان جو بونس يدير 32 ولا 38، الماسك يدير 35 هاوليك. و سيروم تاعو هاهو اللي يدير 45,000 جو بونس ولا 40,000 هاوليك. هادو هما ثلاثه كيف كيف. فوالا فيولا بزاف مليح للشعر، ما يرغونش تاني بزاف كيما قلت لكم باسكو سون سولفات. كاين فيه اللي بالسولفات. هدايا شريت غسول الوجه هدايا تاع سواليس. شوفوا ما نكذبش عليكم، انا سيت بزاف لي سافون فيزاج. سيت فيشي، سيت بزاف ما خرجوش عليا، ما نكذبش عليكم. هذا تاع سواليس يعني شريت فيشي ب 280 وما خرجش عليا، ما دار لي والو، او كونطري خرج لي الحب. وهدايا سواليس بزاف هايل تاع البشره الحساسه. هاوليك كاين البشره الجافه، كاين لي بو كل وحده لابو تاعها. هدايا بالالوفيرا بزاف هايل، هذا بزاف هايل للوجه. انا عندي وجهي فوالا فراجيل بزاف يخرج عليا هدايا وينقي تري بيان. فوالا هدايا يدير 30,000. شريت تاني من لا مارك سواليس هاد الجلدوش اللي بزاف ريحته شابه تاع الرمان. كاين بزاف يعني الاخرين ليغو، مي هذا تاع الرمان بزاف يريح هايل. فوالا
بزاف فار. هذا يدير وقيله 48000 ولا 38000 حاجه هكا، نسيت. شريت تاني هذا اللي ما سيتوش، مي صاحبتي سياتو قالت لي بزاف هايل، توب ماجيك. فوالا هذا الشامبوان تاعو وهذا لابخي شامبوان. فوالا باش نوري لكم على لا دات. شوفوا انا نشري الحاجه اللي تخلص في 2024. شوفوا تخدم في 2020 و يتبريما في 2024. لازم تشوفوا لا دات، توجور تشوفوا لا دات تاع الحاجه. هذه حاجه بزاف امبورطونط. شريت تاني هادوما شامبوان ولا بري شامبوان تاعو اوسي سون سولفات. توجور انا ما نشريش الشامبوان فيها السولفات، ما نكذبش. فوالا سون سولفات هادوما. قلت لكم الشامبوان ولا بري شامبوان تاعو سي بور لي شوفو كولوري و غرا. فوالا اوسي خلاصوا لي شامبوان مع الاخر. كاين واحد الحاجه انايا عرفتها وراني نستعملها من دوكا، انا يعني كي راني في دارنا نديرها، اللي هو صابون الجزائر ولا صابون البلدي. هذا يا صابون اللي يجي هكا مارون بزاف هايل. شوفوا واللي مخدوم بزيت الزيتون سورتو. شوفوا باسكو كاينين واحد اخرين يجيو بلي كولور، يجي روز يجي روز يجي فير، يجوا كاع لي كولور ماشي ملاح. وكاين اللي يتباعوا بالميزان، انا ما سيتوش ما نكذبش، شريت هذا تاع الباطا بزاف هايل. هدايا كاين بزاف اللي ما يعرفوش يستعملوه. طريقه الاستعمال تاعو ماشي تغسلي به كيما الصابون، نو. هدايا الفوك تدخلي كي تكوني حديري حمام، يعني الفوك تقعدي في لا فابور بزاف، شغل في السخانه، حتى وني تفتحوا المسام تاعك وكامل تدهنيه كامل في وجهك في الكور تاعك، تخليه 10 مينوت. كي تخليه 10 مينوت تحسيه باللي راهو ياكل فيك او يحرق كامل، ماشي يحرق، شغل تحسي هكا حاجه تاكل في وجهك وكامل. المهم 10 دقائق وتغسليه، تشليه كامل من لحمك، ماشي بالصابون ولا تشليه ديريكتومون بالماء وتعاودي بالكاسه. ينقي ايبر بيان سورتو الوجه، بزاف هايل وماشي غالي. انا هذا شريته 12000 وقيله ولا 15000، ماشي غالي، يدير 12000 ولا 15000. تلقاوه بارتو في لي كوزميتيك، بزاف هايل، ينقي تري بيان. حاجه تاني اللي شريتها سي لي بروس ا دون. شفت وحده ليا وحده للزوج. فوالا شي تاع السيليكون، باسكو تاع السيليكون بزاف هايلين، خير من الاخرين. هادو تاع السيليكون هايلين. فوالا و شريت دو سولفون باسكو ندير بزاف الفيرني. فوالا غير وحده برك تكفي، هاي ليك. وتاني لي ماسك، شريت بزاف من هاد لي ماسك. هادوما ماشي غاليين هاد لي ماسك، ويستعمل مره واحده برك. فوالا هاد لو ماسك جوست اون فوا ويترمى بيان سور، يدير 10000 الواحد. تقدروا تشروا 20 واحد ولا على حسب كل وحده كيما تحب. فوالا هدايا لهنايا نكون كملت لا فيديو. الجزء الاول تاع الكوزميتيك بيان سور. خلوا لي كومونتير، ديروا جيم، واللي ماشي مابونيا ابونيفو، وللمزيد من الفيديوهات يعني ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، وتهلاو لي في رواحتكم. باي باي.